ها انتم اخوتي، ها احساس، ها انتم اخوتي كنديروا ستايكات وما وحنا راه عندنا العيد كبير العام كامل. يلا سيدي العيد. ها انتم. وانت شوف رمضان راه يوميا ستايكات. وييه والله هنا. ها انتم اخوتي، انا دابا لقيتونا اخوتي درنا هنايا les steaks كيطيب، ودرت هنايا اخوتي بريري داتاي نجهدو ليه، ما غسلتيش البوطه. وهنا اخوتي الفريت. ايوا صافي، احنا اخوتي كنديرو ستايكات. ها يلا سير يا سير، يلا اخوتي تنحطو الطبيله. ها انتم اخوتي، ها يا ويلي اش كدير؟ نجبد هاد la sauce. ناري يا خويا، داكشي غيضرك يا احساس، والله الا غيضرك. نوض نجيب الطبيسير، نوض نجيب معاك طبسيل فاش. ايوا انا علاش بغيتي؟ باش نحط فيه les steaks ديالي. ماشي مشكل. نوض. ها انتم اخوتي، طيبت بريري داتاي، les frites، درت اخوتي اومليت، درت لها بال fromage والطحين، كتجي خطيره. هاد الطريقة علمها ليا بابا ديال الاومليت. ايوا les steaks يا حتى اخوتي عوال غياكل les sauces. ما فهمتش انا، والله انا ما فهمت. انا خوتي ديك les sauces وداك الشيء صافي ما بقيتش كناكلوهم في مره. يلا خوتي بالصحة والراحه.